تعالى خدكم معايا في يوم من الايام في المانيا. نزلت الصبح الساعة 7:30 عشان اروح الشغل، والدنيا حرفيا مغيمة بطريقة غير طبيعية وساقعة جدا. ركبت العربية والعربية عبارة عن حتة تلج. قبل ما ادور العربية لاحظت ان الازاز حرفيا عبارة عن جليد، فحاولت امسح الازاز وبعد كده جيت ادور العربية تاني، ولكن للأسف العربية مرضتش تدور لان البطارية نايمة. اضطريت ان انا اتصل بالشركة عشان تيجي تقوم لي البطارية، وفضلت قاعد في العربية في عز السقعة، ولكن قعدت اتأمل فضل ربنا عليا ونعمه عليا وانا بسمع قرآن. الحمد لله بعد اكتر من ساعة الشركة جت وحاولت تقوم لي البطارية، وقعدنا نحاول ونحاول لغاية ما الحمد لله البطارية قامت. وبعد كده خدنا العربية وطلعنا على الشغل، وزي ما انتم شايفين المية في الارض عبارة عن جليد من كتر الساعة. وبعد كده هنا كنت قربت اخلص شغل، فقعدت اريح شوية واحمد ربنا واشكره على فضله. وبكده كان انتهى اليوم يا شباب، وروحت البيت تاني. فلو مهتم بأي حاجة ليها علاقة بألمانيا متنساش اللايك والفولو عشان اللي جاي جامد.